السلام عليك يا أمين الله في أرض حجة العباد. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا الحسن والحسين، روح لك الفداء ورحمة الله وبركاته. حرم أمير المؤمنين، جملة مؤمنين طرف صخرات بريانة مالك تمام زيادة قبول في الله. جملة مؤمنين كما يكشن حوائجك برف الله. محبة آل محمد وأصحابة قدر في المهبلات يا أمير